حروف مبدعون، قناة حروف مبدعون لتوثيق الشعر الشعبي، لتوثيق الشعر الشعبي. سرب عايف حشوشه وحنطته ونهران وقاعل بيها ذاب اللون عود اخضر. سرب عايف حشوشه وحنطته ونهران وقاعل بيها ذاب اللون عود اخضر. ناس وجوههم راية صلح بالغيظ، طفلهم للحرب بقماطه يتوزر. سرجوا خيلهم ناس سرب عايف حشوشه وحنطته ونهران وقاعل بيها ذاب اللون عود اخضر. ناس وجوههم راية صلح بالغيظ، طفلهم للحرب بقماطه يتوزر. سرجوا خيلهم ومتاحهم قرآن وسجادة صلاة. سرجوا خيلهم ومتاحهم قرآن وسجادة صلاة وحشمة الخدر. ركب وقت الصلاة سنبل يطق الريح. ركب وقت الصلاة سنبل يطق الريح. كلهم ينحنون حسين إذا كبر. طلعوا للحرب، الله يعزك. ركب وقت الصلاة سنبل يطق الريح. كلهم ينحنون حسين إذا كبر. طلعوا للحرب، طلع الدعاء أيوب وادم ما تعرف شلون تتأخر. طلعوا للحرب، طلع الدعاء أيوب وادم ما تعرف شلون تتأخر. طلعوا والشجاع أحمر يرد السيف، ايش رايك باللي يرد حتى القراب أحمر. طلعوا للحرب، طلع الدعاء أيوب وادم ما تعرف شلون تتأخر. طلعوا والشجاع أحمر يرد السيف، ايش رايك باللي يرد حتى القراب أحمر. لكن من يحطون الغدر ميزان، الغدر ميزان مو للأشجع، من يميل للأكثر. ألا من ناصرا ويسمعه السجاد، ضميره يقوم لكن حيله يتعذر. المارايد ألا من ناصر، من يسمع السجاد ضميره يقوم لكن حيله يتعذر. المارايد ويقدر سهله، المارايد ويقدر سهله، بس الله يعين بنادم الرايد وما يقدر. المهم الله يعزكم. ألا من ناصر ويسمعه السجاد ضميره يقوم لكن حيله يتعذر. المارايد ويقدر سهله، بس الله يعين بنادم الرايد وما يقدر. المهم طاحت جثث مو من شيمها تطيح، المهم طاحت جثث مو من شيمها تطيح. القاع استغربتهم تبكي لو تنغر، تبكي لو تنغر حقها. المهم طاحت جثث مو من شيمها تطيح. القاع استغربتهم تبكي لو تنغر حقها. احلام جنة اندفنت بقيعان، حلمها بطينها يسبح عرق عنبر. ومثل دفنة بذر شتلو شتال حسين، وملاح العطش شارة وقبب خضر. دفتر دين جدك. المهم طاحت جثث مو من شيمها تطيح. القاع استغربتهم تبكي لو تنغر. مثل حقها احلام جنة اندفنت بقيعان، حلمها بطينها يسبع عرق عنبر. ومثل دفنة بذر شتلو شتال حسين، وملاح العطش شارة وقبب خضر. دفتر دين جدك وانت وسط الدين، دفتر دين جدك وانت وسط الدين. الوسط اسهل مكان الشقة الدفتر، الخسارة بالعمر. دفتر دين جدك وانت وسط الدين، الوسط اسهل مكان الشقة الدفتر. الخسارة بالعمر تتعوض، الخسارة بالعمر تتعوض. من تشوف زينب من اهلها كانت تخسر، حدر عشها لو ان تحط الف صياد. الطيرة تصير لبوة وعلى العش تفتر، فما بالك بلبوة وعايلتها تموت، لكن مستحاها من الشجاعة اكثر. حدر عشها حدر عشها حدر عشها لو ان تحط الف صياد، الطيرة تصير لبوة وعلى العش تفتر، فما بالك بلبوة وعايلتها تموت، لكن مستحاها من الشجاعة اكبر. افترت على الجثث بعيونها من بعيد، هنا جيب القلم لي يوصف المنظر، يا اللي ينشبخ يا اللي ينعبر كلهم عليها اعزاز، ويا اللي ينحضن شي حضن الموذر، يا اللي ينشبخ كلهم عليها اعزاز، ويا اللي ينحضن شي حضن الموذر، يا اللي ينحضن شي حضن الموذر. مشت وفراق اهلها مبين من بعيد، من عدلت ظهرها وصوتها تكسر. الصحرة تعرف تعطش، الصحرة تعرف تعطش، ما ربت وي ماي بس الجروف بول جزر تتفطر، كسرت صبع خيك ما تهون عليك. الصحرة تعرف تعطش، ما ربت وي ماي بس الجروف بول جزر تتفطر، كسرت صبع خيك ما تهون عليك. اخوك المو حسين وموش بن كوثر، شاء الله يساعدها، كسرت صبع خيك ما تهون عليك. اخوك المو حسين وموش بن كوثر، شاء الله يساعدها لاخوها حسين، وتسمع ترسد انها ضلوعه تتكسر، شاء الله يساعدها. تريد تقوم وبجفوف الكفل هردود تتعثر، وبجفوف الكفل هردود تتعثر، روس مذبحة مذبحة بس مشن مرفوعات، روس مذبحة بس مشن مرفوعات، حتى بموت المقدر مقدر ما وصلت عبيهن عين، روس مذبحة بس مشن مرفوعات يا اخي، حتى بموت المقدر مقدر ما وصلت عبيهن عين، موش الصوت ما وصلت عبيهن عين، ما وصلت عبيهن عين، موش الصوت مثل طلعة بخار الماي من يحتر، بالشف اللي يبوق يشور العباس، باللي يمتد لزينب شنه ما شور عرب، روس مذبحة بس مشن مرفوعات، حتى بموت المقدر مقدر ما وصلت عبيهن عين، موش الصوت مثل طلعة بخار الماي من يحتر، بالشف اللي يبوق يشور العباس، باللي يمتد لزينب شنه ما شور عرب. عرب ويعيرون اهل اللي يرد مقتول، عرب ويعيرون اهل اللي يرد مقتول، بس المثل زينب بيش تتعير، شي يقلولها شي يقلولها اختل من وصل للماي توضى وما شرب، واللي ريج نبتة تبر اخت لتبدى جوده ورد، شي يقلولها اختل من وصل للماي توضى وما شرب، واللي ريج نبتة تبر اخت لتبدى جوده ورجع عد الماي، كم قطرة وبقتهن روس تطشر، اخت الماي عبرنا الصلاة والجيش الصلاة وللحرب. الله يعزك. عرب ويعيرون اهل اللي يرد مقتول، بس المثل زينب بيش تتعير، شي يقلولها اخت من وصل للماي توضى وما شرب، واللي ريج نبتة تبر اخت لتبدى جوده ورجع عد الماي، كم قطرة وبقتهن روس تطشر، اخت الماي عبرنا الصلاة والسيف الصلاة والجيش الصلاة وللحرب ذرعانة تتشمر، اخت الخيرو بين الصلاة والتاج، وقال الطون تربة التاج يتكتر، بت الما حسب بت الما حسب بت الما حسب الملاقى اي انسان، بت الما حسب الملاقى اي انسان، الخلص عمره الملاقى الله يتحضر، اخت ثاني عدل اخت ثاني عدل، بت الما حسب الملاقى اي انسان، الخلص عمره الملاقى الله يتحضر، اخت ثاني عدل بعد الصراط حسين، اخت ثاني عدل بعد الصراط حسين، وللفردوس هم اثنين هم معبر، مو بس هو صح الطرق لله هواي. لكن فنك تجي بعدل واقصر. صلى على محمد وآل محمد.